نقدرش نقول لك شحال الفلوس غادي تجيك لانه سا ديبون على لو نومبر دي زيكول اللي انت دفعت لهم. واش غادي تدفع ل 3 4 5 6 7 8 10 11 على حسب. دونك اللي نقول لكم انه في لو سيت اللي غادي تسجلوا فيه تاع البي سي او كاينه واحد ليطاب اللي غادي تبقاو تكوشيو لي زيكول اللي باغيين دوزو لهم داك الكونكور. لانه الحاجه اللي نوضحها لكم بعدا لي زيكول اللي دفعتو لهم يعني اللي كوشيتوهم هما اللي تقدروا تقبلوا فيهم، يعني هما اللي تقدروا تهزوا فيهم، لانه هما اللي غادي تخلصوا لهم لي فري دانسكريبسيون ديالهم. ليكول اللي ما خلصتلهاش لي فري دانسكريبسيون يعني لي فري دو كونكور ومع ذلك تقبلت في ليكري ما غاديش تقدر تدخلها لانه ما خلصتش لي فري دو كونكور. دونك اللي نقول لكم فكروا مزيان وشوفوا اللي يناسبكم، شوفوا ليكول اللي تناسبكم وحاولوا ما امكن تكايسوا على الجيب تكايسوا على الجيب. فاش كتكوشيو كاين واحد البوطون فوق، كل ما كوشيت واحد ليكول هذاك المونطون كيطلع، كوشيت هذه المونطون كيطلع. دونك تكايسوا شويه على الجيب وكلوا تما. المهم راكم تما بحال مثلا كاين اللي كتوصلوا حتى المليون، تقدر توصل حتى المليون ديال لي فري غير ديال لي فري دو كونكور. يعني داكشي كنقول لكم تكيسوا على الجيب شويه وحاولوا تختاروا لي زيكول اللي نتوما ضامنين انكم تقبلوا في ليكري وشوفوا لي كوفيسيون ديال لي ماتيير. ما تبقاوش غير هكا تدفعوا لي زيكول. مثلا انت ماشي مزيان في الماط بيان سور ما تجيش تدفع لشي ايكول اللي الكوفيسيون ديالها طالع، بحال مثلا غرونوبل الكوفيسيون ديال الماط ديالها طالع 8. دونك الا ما كنتش مزيان في الماط بيان سور غادي تمشي تدفع لشي ايكول اللي شويه هابط الكوفيسيون ديالها وفي شي ماتيير اللي انت مشيت فيها الكوفيسيون طالع. دونك حاولوا على الجيب. بحال مثلا انا واحد الشهر كنت كنجيب قريب 500 €، وي في لي فري دو كونكور. لا البي سي اكري كوم ما كيطلبوش نهائيا النيفو زعما داك الدالف ولا الضعف. فوقاش غادي تحتاج مينيموم دالف بي 2 ولا تي سي اف نيفو بي 2. ما تحتاج كاع سي 1 ولا سي 2، ما تعرفوش فين تفرقوا. يعني الا ما عندكمش بي 2 ديروا بي 2. مي الا كان عندكم بي 2 وباغيين تزيدوا سي 1 بحال انا اللي درت، لانه المهم كان عندي تي سي اف بي 2 مي كان قريب يكمل لي دير في بي 2. جيتي با اسي ساتيسفيت بداك لو نيفو اللي كان عندي لانه كنت دوزتو هادي شحال واش في ترونكومان ولا سيزيام. دوكو قلت علاش لا ندوز سي 1 نجرب حظي وجبتو الحمد لله. وفاش دفعت لي زونيفرسيتي دخلتوهم في الكامبوس لانه هاد الدلف كتحتاجوه غير في كامبوس. فاش كتدفعوا الفيزا ولا فاش كتدفعوا لشي يونيفرسيتي وياه كتحتاجوا انكم ديروا تما. اما بي سي او اكريكم ما كيطلبوش نهائيا. واللي ما عندوش دير في بي 2 ولا تي سي اف نيفو بي 2 يحاول انه يدوزو دي كو بوسيبل. غير تبديو دوزوه. زعما بالنسبه لي انا كنشوف انه دوزت ديك لي 2 ans ديال بريبا. علاش؟ باش ابري ندوز شي حاجه مزيانه، ندوز ان كونكور فرونسي. لانه الا كنت غادي نمشي لانسيجي من بعد البريبا سي با لا بين نفوت البريبا. سيرت في البريبا كتخدموا مزيان، كتولي عندكم اون اوتر بيرسوناليتي ولا فريمون كاين شي ناس اللي تبدلوا كانوا ما نعرف كانوا موان اكتيف ولا تري اكتيف. المهم كتبدل لا بيرسوناليتي ديالكم، كتوليو تخدموا مزيان، كتعلموا بزاف د الحوايج في البريبا. ولكن الا كنت غادي نمشي لانسيجي نديرها غير من الباك. علاش غادي نضيع السفل ديالي في البريبا؟
وكنقول يعني مثلا الناس اللي داروا ان سي جي ماشي مشكل، حتى الان سي جي راه الناس كيديروها بزاف، يعني حتى الان سي جي كيديروا الناس بها بزاف د الحوايج. هذا ما يعنيش انهم يسون فابل ولا نو. حتى الان سي جي راه مزيانه، وكاين دي ان سي جي اللي تري بيان كلاسي في المغرب. مثلا عندكم الان سي جي سترات، الان سي جي قنيطره، كازا، عندكم ليسكال اوسي راها مزيانه. دونك مهم بالنسبه لي انا طونك شي واحد عنده لي مويان انه يدوز لي كونكور فرونسي، علاش لا ما يدوزش لي كونكور فرونسي، ولا غير يدفع اياه ولا يونيفرسيتي يمشي يقرا في فرنسا. فهمتوني؟ يعني طونك عندك لي مويان. اما بالنسبه لواش سي ترو ديفيسيل انا كنتوجد لي دو كونكور، بالنسبه لي انا كنت كنوجد غير البي فرانشمون، ما كنت كنوجد الكنايم. ديجا الكنايم مشيت دوزتو غير لعب وما كنتش كنتهضر هذاك الكلاس، ما عرفتش صراحه ما مهم. انا كنت كنبريباري غير البي سي او غير لي كونكور فرونسي. وديجا راه كاين واحد الفرق ما بين فرنسا والمغرب في الدروا، كاين الدروا ماروكان ودروا فرونسي. اي دايوغ راه في الكنايم مهم ماشي لقيت مشكل، ولكن انا مادام كنت كنوجد غير الكونكور فرونسي كنت عارفه غير الدروا فرونسي، غير لي زارتيكل فرونسي، لانه راه ماشي بحال. كاين لي زارتيكل ديال الدروا ماروكان اللي ماشي بحال مع فرونسي. ودايوغ في الكنايم درت لهم واحد الفضيحه وكان يسمعني البروف شنو درت الله يقتلني. المهم من بعد ما رجعت من بي سي او، لانه كندوزو اكريكوم اي بي سي او قبل الكنايم، و فاش ساليت البي سي او كانت باقيت لي سيمان على الكنايم. دوكو كنت مهدوده فريمون عيانه. دوزت 2 سمان في ديك البي سي او، واه دوزت 2 سمان. غادي نقول لكم علاش دوزت 2 سمان. وفي ليكريكوم دوزت 3 جوغ بحال الكنايم. وفريمون كنت عيانه يعني ما كانش غادي نقدر نزيد بريباري واحد لا ماتيغ اخرى من جديد ونحفظ لي زارتيكل، لانه فريمون لي زارتيكل عرام ديال لي زارتيكل. الجاب ما يحفظني لي زارتيكل ديال شاك زعما درس ولا شاك دروا، زعما يا ربي راني تالفه في كل شيء. بحال في الدروا د كونسوماسيون ولا الدروا د طرافاي، كل واحد غادي نحفظ له لي زارتيكل كامل. ما عنديش واحد العقل ديال لي جيني. ساعات هذوك اللي بعدا دوزو معايا البي سي او كانوا شويه كانوا بريبارين الكنايم وبي سي او، كانوا عارفين بعدا شويه الدروا ماروكا. انا والو فريمون والو. مشيت دوزت الكنايم هكاك، وفي ليبروف ديال الدروا درت لهم كتبت لهم فرونسي، كتبت لهم لي زارتيكل يا ربي كتبت لهم لي زارتيكل ديال فرنسا. وما ديروش بحالي، راه غير اكسبسيون، ما رانيش عارفه شحال ديت، ولكن المهم كان كلاسمون ديالي مزيان. غير اكسبسيون صافي، ما ديروش بحالي، ما ديروش فرونسي في الكاماروكا. ولكن اللي نقدر نقول لك انه حاولوا توفقوا ما بين كنايم اي بي سي كما قلت لكم. ضروري تكون شي حاجه في يدكم نتاع بلادكم، تكون جايب كونكور ديال بلادك، هذه اهم حاجه. ميم سي نتا باغي تمشي لفرنسا او مواليدا تكون شاد في يدك شي حاجه. الوغ باش ما نكثرش عليكم غادي نفوت للسؤال الموالي. اي ايكول بغيتيها تقدري دوزي حتى 100، ما كاينش 100 تقدري دوزي حتى دوك لي 38 ايكول دوزيهم على حساب انتي ولا كاباسيتي ديالك ولا كاباسيتي ديالك صافي، ما كاينش تخرجيش في هادشي. ما نقدرش نعطيك دي انفورماسيون اكزاكت على لي فري دو سكولاريتي، لانه كل ايكول و لي فري دو سكولاريتي ديالها. اللي نقدر نقول لك انه لي فري
كيتراوحوا ما بين 7 مليون وشي حاجه و 15 مليون. انا كنت قلتها لكم قبل. مي غادي نحط لكم اللين فين غادي تلقاو كاع هاد لي فري في لا بار دانفو. تما شوفوا كل ايكول ولي فري دو سكولاريتي ديالهم. سؤال اخر. الدروس هما اللي كتقراهم في لا كلاس راه كيتحطوا لكم حتى في البي سي ولا اكريكام. غير حاجه مبدله ما بين البي سي والكمال في الدغوا هي اللي غادي نركز لكم عليها بزاف. اللي غادي يدوزوا لي كونكور فرونسي يحاولوا ما امكن يبداو يبحثوا على لي زارتيكل دو دروا من الديبي. انا ما بريباريتش من الاول البي سي لانه اصلا ما كنتش عارفه هذه القضيه. ماشي ما كنتش عرفتها، مي عندهم واحد الحاجه زايده في ليبروف اللي هي لا في جوريديك. لا في جوريديك انا جامي في حياتي ملي تزاديت ما خدمتها، وحتى في البريبا ما خدمناهاش لانه ما كايناش في البروغرام ماروكان. دوكو لقيت مشاكل بزاف. ولا بروميير فوا فاش كنخدمها تصور لا بروميير فوا اللي كنخدم فيها لا في جوريديك هي نهار الكونكور، نهار ليكريكوم، لأنه ليكريكوم دوزناه قبل البي سي. نهار ليكريكوم عاد خدمتها أول مرة. مي كنت بحثت قبل لا ميثود، يعني لا ميثودولوجي كيفاش كنديروها. هي بحال اون ديسيرتاسيون، يعني بحال هذيك لا ديسيرتاسيون اللي كتخدموها نتوما في ليكونومي راها نفسها كتكون في الدغوا. مي على داكشي اللي كتهضروا عليه في الديفلوبمون كيكون بازي على لي زارتيكل. فهمتوني؟ يعني ما كتهضروش غير هكا، كتبازاو على لي زارتيكل كتهضروا عليهم، تقدروا كاع تمونسيونيهم. المهم نقدر ندير لكم عاوتاني لو لين فين غادي تلقاو لا ميثودولوجي ديال لا في جوريديك. غير نوبيش بحثوا حتى نتوما بحثوا على لي زارتيكل ديال الدغوا فرونسي لانه فريمون مبدلين على ديال الدغوا ماروكان. لا لي نيميرو حتى كيلكو زارتيكل اللي ما كاينينش. المهم البرانسيب كيكون هو غير واش هذاك المضمون زعما داكشي اللي كيتقال زعما في لي زارتيكل فرونسي يقدر ما يكونش هو مهم. ان توكا خدموا الدغوا ماروكان اي الدغوا فرونسي، راه كاين اختلافات ما بيناتهم. والكونتوني دي زيكزامان راه نفسو، الماط هو ما كاينش شي فرق. غير فاش تكونوا تبريباريو ديروا زعما خدموا لي زانال ديال البي سي وديال الاكريكوم اللي دازو. فريمون غادي ينفعكم. انا هداكشي اللي كنت كنخدم. دايوغ جبت من بنات 18 ما شاء الله. جبت 18 في الاكريكوم وجبت 15 في واحد ليبروف 15 او سي بي اورو وفي واحد ليبروف 15 اي دمي تاع الماط. المهم انا بعد هذيك لو سي بي اورو ما كنتش ضامنه نجيب ديك 15 لانه كان صعيب، تحملنا صعيب. والحمد لله يعني اللي نقول لكم خدموا لي زانال ديال الماط اللي دازو قبل غادي ينفعكم مزيان. الدوسي راني قلت لكم كيفاش كديروا له زعما كيفاش كيتعطى. غاديش نعاود نهضر على هاد الدوسي. اما زعما واش تدفعي كل ايكول بوحدها لا. كما قلت لكم كتدفعوا في واحد لو سيت بي سي او كتدفعوا له بوحدو، كتكوشي لي زيكول اللي باغي. و ليكريكوم خلاص فيه غير دو زيكول ضروري دوزوهم بزوج وضروري تخلصوهم بزوجهم 285 اورو يمكن بحال هكا ما عقلتش. صافي هادشي اللي كان. اما باش تدفع لكل ايكول بوحدها لا. فاش كدوزو بي سي اكريكوم كيخرجوا ابري لي ريزولطا ديال ليكري ما
كيخرج حتى كدوز الكناي ليكري حتى كدوز لوغال ديال الكناي وكيخرجوا لي ريزولطا ديال الكناي وعاد كيخرجوا لي ريزولطا ديال ليكري كوم البيسي. واش كنقول لكم حنا كنبديو قبل صحاب الكناي وكنكملوا قبل مور صحاب الكناي. بحال دابا مثلا غدا عاد غادي تبدا لافيكتاسيون ديال بي سي او اي ليكري كوم وعندنا اون افيكتاسيون اون لين ماشي كتمشي دير لافيكتاسيون في ليكول يعني بحال لو ان سي جي. لو ان سي جي كدير لافيكتاسيون ديك لو ان سي جي اللي نظمات لكم داك العام. اما في البي سي او اي كوم كاين اون لين. الوغ كيخرجوا لي ريزولطا داكري كتشوف واش تقبلت في لي زيكول. مثلا الا تقبلت مثلا في دو زيكول ياك كتمشي المهم كتدفع الفيزا ديالك كتمشي دوز لوغال ديالهم في فرنسا. كل ايكول كدوز لها لوغال ديالها. مثلا ناخدو باغ اكزومبل غرونوبل و امليون. غرونوبل غادي تمشي دوز لها لوغال في غرونوبل و امليون غادي تمشي دوز لها لوغال في امليون. دونك ابخي لي ريزولطا فوقاش كيخرجوا في 11 يمكن لو 11 لو 11 جويي كيخرجوا لي ريزولطا دوغال. هادشي الى يمكن كل عام كيتعاود هادشي. المهم هاد العام خرجوا لو 11 جويي كيخرجوا لي ريزولطا واش تقبلت. ابخي كتجي لافيكتاسيون كدير لافيكتاسيون ديالك. مثلا الا كنت تقبلت في 3 زيكول غدير لافيكتاسيون ديالك كدير بحال مثلا الا كنت تقبلت في غرينوبل اودونسيا كاج. غير كنقول لكم دي زيكزامبل غرينوبل اودونسيا كاج. مثلا الا كنت باغي نتا غرينوبل هي الاولى غادي دير في لو شوا الاول غرينوبل ابخي اودونسيا ابخي كاج على حساب لي شوا ديالك على حساب نتا شنو باغي تدخل. تقدر توصلك غرينوبل تقدر ما توصلكش على حسب لي كلاسمون اللي طابين. المهم تقدر توصلك غرينوبل يقدر يفوتو الشوا ديالك الزوج وتوصلك اودونسيا. دونك غادي تافيكتا في اودونسيا وابخي تسجل في اودونسيا اللي كنت باغيها بيان سور اللي كنت باغيها غادي تسجل فيها. هادشي اللي كاين واه يعني حتى كتنجح عاد كتختار ليكول اللي تناسبك على حسب لافيكتاسيون. وابخي لافيكتاسيون كيخرجوا لي ليست ديفينيتيف كل واحد الى ايكول تافيكتا فيها والى ايكول يقدر يقرا فيها. السؤال التالي صافي باش نختموا لا فيديو لانه فريمون يمكن راني طولت عليكم. الكونكور ما صعيبش. خدموا له مزيان غادي تقدروا لانه الواحد اللي خدم شي حاجه غادي يقبلها. وهادشي نقدر نقول لكم كونكور بي سي راه تقريبا بحال الكناي. هاني قلت لكم من الحوايج اللي مبدلين ما بيناتهم الضوء هي ما نعرف لو بوان فيبل اللي كان ماشي لو بوان فيبل وانما كانت عندي واحد خصني ندير واحد ليفور متزايد على داكشي اللي كنت كندير. يعني شي حاجه اللي ما غاديش تقراها في لا كلاس وانت تخدم انت تحاول تقلب عليها غادي تكون شويه صعيبه بالنسبه لك. ولكن غير نوضحش يعني اذا لقيت لي زارتيكل نيسيسير يعني الا لقيت لي زارتيكل فرونسي راه كلشي غادي يسهل عليك. و il faut juste la préparation ما تكاسلوش وكلشي راه ساهل. نسيت واحد الحاجه ما قلتلكمش عليها واللي هي ديك القضيه ديال العلاج. دوزت 2 سنين وانا غير ندوز. الوغ علاش فاش كتجي تختار لي زيكول ديالك باغي ضروري ما غادي غادي تختار من الطوب 10 وشويه من التحت على حساب كل واحد وكيفاش كيفكر ولا كيفاش زعما شنو لي زيكول اللي باغيها. بحال مثلا انا كنت دفعت شي وحده من الطوب 10 و باش ما ناخذش زعما باش تكون عندي شي ايكول ضامنتها دفعت كيلكو زيكول من 10 حتى ل 20. دونك الا كنت دفعت بحالي غادي يتحتم عليك انك دوز 2 سيمين. اما الا كنت دفعت غير توب 10 غادي تفوت غير سيمانه وحده.
الوغ علاش حنا دوزنا 2 سيمين والاخرين دوزو 1 سيمين؟ لانه كاين دي زيبروف. مثلا انا نعطيكم مثال بحال ناخدو اودونسيا وناخدو بي اس بي. اودونسيا بيزنس سكول و برغندي بيزنس سكول. برغندي بيزنس سكول كاينه في ديجون و اودونسيا كاينه في نانت. غير باش نوضح لكم شويه باش تاخدو ايدي على هاد لي زيكول. مثلا اودونسيا لي بروف ديال المات ديالها منظمتها او اس سي بي اوروب. او اس سي بي اوروب يمكن كلاسيه الثالثه ولا الزوجه ما عقلتش، نقدرش نقول لكم شي حاجه غلط، نحط لكم لو لين فين تلقاو الكلاسمون ديال لي زيكول. المهم منظمتها لها او اس سي بي اوروب. اما بي اس بي منظمه لي بروف ديال المات ليها راسها، منظمتها بي اس بي. دوكو انا فاش مشيت ندوز البي سي او جيتي اوبليجي انني ندوز 2 épreuves ديال المات في البي سي او بلس لي بروف ديال ليكريكوم. يعني دوزت المات 3 المرات. يعني دوزت ديال او اس بي اوروب ودوزت ديال بي اس بي ودوزت ديال ليكريكوم. علاش كنقول لكم الا دوزتو ليكريكوم اي بي سي او راه اون ميم طون غادي دوزو داك الكونكور، يعني باش t'intégrer une école française ou en même temps c'est une préparation préalable للكلاين. انا بعدا بيرسونيلمون راه غير بداك البي سي او وداك ليكريكوم راني بريباريت يعني ما كان زعما جيتي با اوبليجي انني من بعد البي سي او زعما من بعد ما نكمل البي سي او نعاود نبريباري الكلاين. نو، مشيت ريحت مع راسي ديك السيمانه اللي قبل الكلاين، ارتحيت مع مخي. حاولت الا كنت نسيت شي حاجه مثلا ما نعرف شي حاجه راجعتها بين في صافي. مشيت للكلاين، مشيت نو ستريس نو حتى شي حاجه. ما نكذبش كنت ترو ستريسي في البي سي او الكتريكا، مي في الكلاين كنت تري زاليز. كنت زعما ما عرفتش بحال مبريباريه مزيان. فريمون داك البي سي او راه كيبريباريكم خير. وصافي هادشي نقدر نقول لكم. نتمنى انه شرحت لكم كل شيء في هذا الفيديو، شرحت لكم كاع داكشي اللي ما كنتوش فاهمينه وكاع داكشي اللي سولتوني عليه، وما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو. جي بريفيري انني ندير لكم بارت 1 و بارت 2. يعني هذا الفيديو هي بارت 1 انني غير نجاوبكم على الاسئله ديالكم، واذا كانت شي حاجه ناقصه نجاوبكم عليها. ابار سا غادي ندير لكم اون اوتر فيديو هي لا بارت 2 اللي غادي نهضر لكم فيها على لي زورو كيفاش داروا لي سواء هنا في المغرب ولا في فرنسا، ونوضح لكم كاع داكشي كيفاش تورغانيزيو لو سيجور ديالكم في فرنسا ولا المهم. وغير نوبيش الا كنت نسيت لكم شي حاجه في هذا الفيديو ما هضرتش عليها، ما عليكم غير تقولوها لي في لي كومونتير ولا تقولوها لي في البريفي، لانه انا انسان ما انا الا بشر. راه كنسى ونقدر نكون نسيت بزاف الحوايج. دوكو الا كانت شي حاجه نسيتها يعني الا فكرت فيها من بعد غادي نهضر لكم عليها في بارت 2. وصافي يعني هنايا لا فيديو غادي تحبس، ونتمنى نكون جاوبتكم على كاع الاسئله ديالكم، نكون وضحت لكم بزاف الامور اللي ما كانتش واضحه بالنسبه لكم. نتمنى انكم تكونوا كملتوا هذا الفيديو حتى التالي، لانه فريمون سي ترو انتريسون انكم تتبعوا هذا الفيديو وانكم تزيدوا تشوفوا الفيديو الجايه ان شاء الله اللي غادي تكون على لي زورو. المهم باش ما نطولش عليكم في هذا الفيديو، نتمنى ما نكونش ثقيله عليكم. والحاجه اللي غادي نقولها لكم في التالي اللي جامي زعما قلتها في شي فيديو لا ما عرفتش، المهم ما كنبغيش نقولها صراحه، اللي كيقولوها كاع لي يوتيوبر متنساوش ديروا لايك. لا، لانه فريمون اللايك ديالكم في هذا الفيديو هو اللي غادي يحدد لي واش عجباتكم لا فيديو، يعني فهمتوا مزيان ولا ناقصتها شي حاجه اللي نقدر نزيدها لكم في لا فيديو الجايه. وما تنساوش تقولوا لي في لي كومونتير واش ناقص واش ما فهمتوش، يعني واخا شرحت لكم في هذا الفيديو ما فهمتوهاش. وصافي بارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم كوم سا لانفورماسيون تكون عند كلشي وكلشي يعرف هاد لي كونكور فرونسي ويعرف زعما اذا ما كانش فاهم شي حاجه. بارطاجيو
بارطاجيو لا فيديو وديروا لايك. يلا تشاو تشاو باي باي.